هل يكون عماد فراج أحسن من لوكاس ريبيرو؟ نتفرجوا مع بعضنا في الزوز وبعد نعطيو راينا. باهي، انا من رايي انا الخاص، كل واحد ورايه. جمهور الترجي نعرف اللي تقريبا اكثرية الجمهور بالنسبة لي هو لوكاس ريبيرو الصفقة اللي يستناو فيها عندهم برشا، وبالنسبة لهم هما هو اللاعب اللي باش يكون سوبر ستار الفريق. لكن انا عندي سؤال، هل انه عماد فرج نجم يكون عنده اهمية اكثر للترجي من ريبيرو؟ خلينا نكون واضحين، تو ما نجموش نحكموا لحتى واحد فيهم، لكن لا عماد فرج ولا ريبيرو، لكن حتى واحد منهم لا خاض لا مباراة رسمية ولا تدريب، فهمتني؟ واللي باش نحكيو عليه توا هو توقع حسب خصائص كل لاعب. بالنسبة لي أنا الزوز يلعبوا في نفس المركز، الزوز يلعبوا بنفس الساق اليسار. أنا نرى أنهم الزوز كيف كيف يتمتعوا بالسرعة، لكن أنا نرى أنه عماد فرج خصائصه أكثر تمشي في مباريات معينة. أكيد باش المدرب باش يكون عنده أكثر choix بالنسبة لهذا وبالنسبة لهذا، لكن أنا نرى انه في مباريات معينة وقت اللي باش تبدا اللعبة مسكره، وقت اللي باش تبدا ما عندكش حلول، انا نرى انه عماد فرج باش يكون احسن من ريبيرو في افاده الترجي. بلاش نقول هذا اللاعب خير من هذا ولا اللاعب هذا خير من اللاعب، من بتبمبي الكره في ال terrain وقت نكتشفوا برواحنا واحنا عينينا تخزر وكنا نفهموا كره ونعرفوا. لكن انا رايي الخاص انه في بعض المباريات اللي باش تكون فيها مسكره اللعبة وما عندكش كيفاش الحلول، عماد فرج باش يعطيك اكثر حلول من ريبيرو، خاطر عماد فرج يدخل برشا للداخل وعنده التكسيره وال frappe هذيك اللي ما عندوش منها ريبيرو. ما نجم نقولوا هكا، ريبيرو عنده خصائص اخرى، ريبيرو عنده اللعب الجماعي، عنده الفرديات، عنده يعرف يتموقع، لكن في مباريات مسكره انا نشوف انه عماد فرج هو اللي باش يعطينا اكثر دفعه لقدام من ريبيرو. انا شخصيا هذا رايي الخاص انه عماد فرج ينجم يكون اكثر فايده للترجي. وزيد فما عامل اخر انا نشوفه مهم، ما تنساوش اللي عماد فرج مغربي الجنسية، يعني من شمال افريقيا، يعني قريب ثقافيا ولغويا من تونس، وهذا ينجم يساعده في التاقلم فيسع فيسع والاندماج مع المجموعة. في المقابل ريبيرو جاي من البرازيل، صحيح لعب في جنوب افريقيا، بالتالي عندوش تجربه يعني في تونس مع اللغة التونسية والثقافة التونسية. اما هذا كل يبقى كله توقع، لا انا باش نحسمها ولا كلام الجمهور باش يحسمها، الميدان هو باش يكون الفيصل. اعطيوني رايكم، هل انه بالحق؟